شوفوا يا جماعة، قال لك شحال من خطره يقول لك راك جايبها مور من قبريط، من القبريط، من قبريط جايبها عليها نجيبها مور من قبريط. انا واش راح لي جد بالقبريط؟ انا بالقبريط، انا تخدم عليا بالقبريط، راكي ترزقي فيا. هذا كتاب يسموه كتاب الجغرافيا تاع الجمهورية، راهي بين عزيزه، يعود يقول لك ثاني فوتوشوب. ها كتاب ها تاع الجمهورية الجزائرية. يا اخي ماهوش رزق بوياك، رزق الجمهورية الجزائرية الديمقراطية الشعبية تاعنا. تقري في تقري لنا ولاديه، قري لي كيما تحبي انت. اسرائيل استعرفي بها انت، القدس عاصمة اسرائيل استعرفي بها انت وجماعتك، احنا ما نستعرفوش بها، احنا حتى يرث الله الارض ومن عليها. يا وليد تجمع كتاب تاع الجغرافيا تاع وليدي، تاع وليدي، وليدي غدوه نجيب لك الكوارث. قري لي شنو وليدي كيما تحبي انت. او الصفحة 64، القدس عاصمة إسرائيل. روحوا لكتاب تاع الجغرافيا صفحة 64. هذا يه لولا متوسط، القدس عاصمة إسرائيل. وراهم الرجال اللي ماتوا، وراها الجزائر ظالمة ومظلومة مع فلسطين. غير كذب الكذب، تجي انت تطبعينا كتاب قرينا ولادنا عاصمة إسرائيل. وصلوا بينا يقول لك راك من قبريط، من قبريطه. كيف هاليك؟ ها كتاب تاع الجمهورية الجزائرية وزارة التربية، ياك الجزائر تاعنا رزقنا نسالوا فيها كاع، ماهيش تاعك. تقري انت كيما تحبي ولادنا، تقري لي ولادي كيما تحبي، تقري لي ولادي كيما تحبي انت. عباس ما سجلش.